والآل بالصلوات. وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك راحة طيبة كأنها راحة أخي وابن أم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت نعم وما ولديك تحت الكساء. فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب الوحي قد أذنت لك. فدخل علي عليه السلام تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحم لمي ودم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويأذني ما يأذنهم. أنا حربا لمن حربهم وسلما لمن سالهم وعدوا لمن عاداهم ومحبا لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم. فجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. صلوات. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة هم فاطمة أبوها وبالها وبنوها. فقال جبرائيل عليه السلام يا رب أتأذن لي أن أعبد الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل عليه السلام آن تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي علیہ السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله.
فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبين إلا ونزلت لهم الرحمة وعفت بهم الملائكة واستقدرت لهم يتفرقوا. فقال علی علیہ السلام اذا والله فزنا وفاز شیعتنا ورب الکعبہ صلوات. فقال لأبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبين وفيهم مهمون إلا وفرج الله همه ولا مغمون إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علی علیہ السلام اذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلوات. دعا گو ہیں مالک بانیان کی اس فرش عزا کو بچھائے ہوئے، یہ جو فرش عزا بچھائی گئی ہے مالک سید اجاز حسین شاہ صاحب اور مرحوم سید افتخار حسین شاہ صاحب جو اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں، مالک اس فرش عزا کو بچھانے والے کی تمام جو شرعی حاجات ہیں انہیں پورا فرما، اپنی بارگاہ میں ان کا یہ خلوص قبول و منظور فرما. میرے مالک جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے میں انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. بالخصوص سید ساجد حسین شاہ صاحب کی زوجہ اور سید نجم حسین شاہ صاحب کی زوجہ بیمار ہیں، بیمار کربلا کے صدقے جناب صغرا کی بیماری کے صدقے انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. جتنے بھی حاضرین بیٹھے ہوئے ہیں جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے انہیں شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. مالک اس دور کے حقیقی وارث امام زمانہ علیہ السلام کا جلد جلوہ فرما، ہمیں ان کے نوکر و چاکروں میں شامل فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد بحق الزہراء و ابیہا و بالہا و بنیہا و صلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین. یا سر بیٹاؤ بآواز بلند صلوات پڑھیں.